على بالكم بلي احنا الجزائريين عندنا اكثر من 300 نوع تاع طعام، واللي يكون حاضر في مناسبتنا وافراحنا كيما يناير. والطعام تاع نهار اليوم ما حاش نقول لكم واش من ولاية، نخليكم انتم تعرفوا تكتبوا لي واش من ولاية يديروا فيها هذا الطعام اللي عندي انتماء لها. وكملوا الفيديو للاخر باش تعرفوا المسابقة الكبيرة اللي دارتها لكم عمور وكيفاش تشاركوا فيها. الحاجة الاولى راح نبداو بواحد الخلطة اللي تقدروا تسموها la marinade تاع اللحم. في récipient درت زوج مغارف تاع فلفل احمر، مغرف تاع القزبر مرحي، شوية توم بودره، ملح، فلفل الكحل، وثلاث مغارف كبار هكذاك تاع الزيت. نخلط كلش ونزيد عليهم زوج مغارف كبار ونص تاع طوماطيش تاع الباطه. نخلط كلش ونخفف هذا الخليط بالماء. بعدها نجي ندير له نص مغرف كبيرة تاع السكر والمراسم تاع اللحم. هما يستخدموا الغنمي في هذه الولاية ويديروا المراسم يكونوا شوية كبار. نخلطوا كلش مليح، ومن الافضل اللحم يبات في هذه la marinade. هنايا في طنجره كبيرة درت فيها شوية تاع الزيت، شوية تاع السمن، حبه ونص تاع البصل اللي كنت رحيتها، ونص حبه تاع البصل اللي كنت قطعتها هكذا في الرقيق. ندير عليها الملح وشوية فلفل الاحمر ونخليهم يتقلاو مليح فوق النار. ومن جهة واحدة اخرى ندور للطعام اللي كالعادة نستخدم دائما تاع عمور ذو الجودة العالية ويسهلها عليكم في الطياب. كنت شمختو خليته يشرب مليح، درت له شوية تاع الزيت وحطيته بجهة. هنا بعد ما تقلى مليح هذاك البصل نحط عليه كامل هذاك اللحم مع la marinade ونخليهم يتقلاو مليح فوق النار، باش من بعد نجي نمرق بالماء سخون. نمرقو تمريقه مليحة غير ترفد الغليه، نرمي الحميصه اللي تكون مشمخه ونحط directement فوقهم الطعام يفور. ندير التفويره تاعي الاولى تاع الطعام. انا دائما الطعام ندير له ثلاث تفويرات. بعد ما يفور التفويره الاولى نشمخو بكمية تكون مليحة تاع الماء ونزيد نملحو، نخليه ينشف مليح ونديرو يفور التفويره الثانية. بعدها كيف كيف نقلبو ونزيد له الثالث. والحاجة اللي تعجبني في طعام عمور انه يشرب مليح الماء وزيد يخرج لكم على حبه بهذه الطريقة. هنا بعد ما كملت كامل التفويرات درت الزبيب اللي كنت فورته يكون طايب وزدت عليهم مغرف كبيرة تاع الزبدة. طريقه تقديم هذا الطعام ندوروا عليه اللحم كامل بهذه الطريقة، نديروا له الزبيب من الفوق، وكاين يزيدوا يديروا البصل يطيبوه ويزيدوا يديروه فوق الزبيب، ونقدموه بهذه المرقه الخاثره. وقولوا لي واش من ولاية اللي دايرة. وباش تشاركوا في المسابقة اللي دارها لكم عمور اللي فيها plusieurs cadeaux، ما عليكم غير تشرو un pack من les packs تاع عمور. مع هذا ال pack راح تدوا هاد la carte، هاد la carte اللي تقدروا تشاركوا بها. ما عليك غير تحك تدوا الكود اللي تلقاوه، تدخلوا في ال site تاع المسابقة عن طريق ال code QR اللي تلقاوه في la carte، وتشوفوا اذا كنتم من الفائزين. و même اذا ما ربحتوش راح تدخلوا في القرعة تاع العمرة وحظ موفق للجميع.